بسم الله الرحمن الرحيم. أنا علا حسن إبراهيم الأمير، مقيمة في مركز قرية الفراسات، مركز المنزلة ده أهلية. دلوقتي أنا بقدم شكوى ضد عمرو الباز محمد شحاتة. دلوقتي أنا وأختي، أنا أرملة وأختي مطلقة وعايشين لوحدينا، متأجرين شقة وعايشين لوحدينا وبنربي عيالنا، والناس بتعطف علينا وبتدينا عشان نعيش بكرامتنا وبأدبنا وباحترامنا بعيد عن الناس. الوالد متوفي، الوالدة متوفية الله يرحمهم، مفيش حد معانا، متأجرين شقة لوحدينا وعايشين لوحدينا في بلد لوحدينا. المدعو الأستاذ عمرو ده غفير في مركز المنزلة، جديدة تبع الدقهلية. غفير في مركز المنزلة الجديدة تبع الدقهلية. بيرازي فينا بقاله أكتر من 6 شهور، يا إما يعمل معانا علاقة، يا إما يخش معانا في الحرام، يا إما نرضاله، يا إما هينكد علينا عيشتنا وهيورينا المر وهيبهدلنا وهيعمل وهيسوي. الأستاذ إجا يوم موافق، يوم الأربعاء اللي فات، يوم 24، إجا الساعة 12 بالليل، اتهجم عليا أنا وأختي بحجة الاغتصاب، ودخل لما ما خدش مننا حجة، لما ما خدش مننا حق ولا باطل. اجا شد اختي وطلعها بره عرانا هدومنا وبهدلنا في الشارع وانضربنا وي. طب ليه انت بتعمل ليه كده يا عم؟ احنا لا لينا في الحرام ولا لينا في السكه الشمال ولا لينا في الكلام ده كله. يقول لي انا الحكومه يا بنتي 60 كلب، وعمرو بيه، انا عمرو بيه، محدش يقول لي غير عمرو بيه. هو عشان قاعد تحت رجل رئيس المباحث وسيادة المأمور ومركز المنزلة وقاعد بيخدمهم وغفير نظام وسواق رئيس المباحث يعمل فينا احنا كده؟ انا دلوقتي 2 ولاية قاعدين في بيت لوحديهم، غفير عشان هو شغال في الشرطة يدخل ويتهاجم علينا ويعمل فينا ده كله؟ طب احنا عملنا ايه؟ طب احنا هنلجأ لمين؟ لجأنا للمأمور، دخلنا في حوارات تانية، وبيقول لي لو هجيب لك ناس كل يوم تخش قصادك. رحت بلغت فيه، عملت المحاضر اتقلبت بشكل تاني خالص، اتقلبت بوجه تاني خالص، تمام، اتقلبت بوجه تاني خالص واتقلبت بشكل تاني خالص. انضربنا واختي دماغها اتفتحت ودخلت المركز، وبدل ما هم يطبطبوا علينا وياخدونا مثلا يواسونا في مصيبتنا فيهم، لا، هم بيقولوا لنا ده الراجل بتاعنا ومش هندوس عليه، واعلى ما في خلقه تركبوه. طب انا الجا لمين؟ لما ما الجاش المأمور المركز، الجا لمين؟ مأمور المركز والنبطشيه. كل يوم محضر، اختي محجوزه، اختي معمول لها تقرير طبي مش عارفه تطلع تعمله، اختي بتموت في المركز مفيش دكتور بيخش لها، اختي مش عارفه اوصلها، مش عارفه هي فين، انا مش عارفه هي فين. ويجي يقول لي، يبعت لي رساله ويقول لي لو انت كمان ما رضيتيش اختك تحت ايدي، ده كده اختك جات لي في الملعب بتاعي، اختك انا هخش اغتصبها، ومش انا بس، كمان النبطشيه بالكامل هتخش تنام مع اختك. في اكتر من كده؟ انا بقى دلوقتي انا البطاقه بتاعتي اهي ومش خايفه خالص وبكل جراءه، لان انا بطلب حقي كمواطنه. انا دلوقتي حاليا رحت اعمل بلاغ، النبطشيه طردتني وبهدلوني وعملوا فيا العمايل، ده كله عشان عمرو محمد الباز شحاته. طب انا الجا لمين؟ انا بناشد وزير الداخليه، لم كلابك يا فندم، لم كلابك. احنا هنروح لمين؟ هنلجأ لمين لما انتوا الحكومه وبتعملوا فينا كده؟ طب نلجأ لمين غير ربنا موجود. طب بس اتقوا ربنا فينا. مركز المنزله اللي كله فساد، كله بايظ من اوله لاخره، لا مباحث انقذتني ولا مأمور لجأت له نصفني، ولا حد فيهم نصفني خالص. طيب انا الجأ لمين واروح لمين لما حته غفير نظامي؟ امال لو اعلى من كده هيعملوا فيا ايه؟ واروح النبطشيه يبهدلوني ويشتموني ويقلوا من كرامتي ويقولوا لي ده احنا نعمل ونسوي ليه عشان مش متجوزه ومش معايا راجل وده واحنا قاعدين لوحدينا، الولد متوفي، الوالده متوفيه. طب احنا نروح فين يا فندم؟ احنا دلوقتي متأجرين والناس بتحن علينا، قسما بالله الناس بتحن علينا. طب احنا نروح فين؟ ده واحد حبس اختي والله اعلم عاملين فيها ايه، واختي دماغها مفتوحه ومعاها تقرير طبي ان هي تطلع تعمله، مش مسموح لها تطلع تعمله. كل ما تيجي تعمله يقول لي لو هتأجر ناس من الشارع هبيتها، اصل انا مزاجي فيها، هبيتها في المركز لان انا لسه عايزها.
طب في اكتر من كده ما عليهاش حاجه واتخلى سبيلها مش راضيين يطلعوها، مفيش تقرير طبي، اختي بتموت ودماغها مفتوحه، اختي بتموت ودماغها مفتوحه، وهو بيرازي فيا هنا مش سايبني وبيقول لي يا ترضيلي يا ترضيلي وتيجي معايا بالذوق يا كله هيطلع على اختك. ده كله عشان اختي تتنازل وانا اروح احتال على اختي تتنازل ويجي تهجم عليا تاني ومفيش حد قادر عليه. يقول لي انا الحكومه، لما يغلط فيا انا اقول له انا عملت لك ايه؟ طلع لي اختي يقول لي عمرو بيه يا بنت 60 كلب. لسه ايه؟ لسه ايه يا فندم؟ لسه ايه؟ انا دلوقتي عايزه حقي، انا دلوقتي عايزه حقي ومش هسكت. لو هوصلها للراي العام انا مش هسكت. لموا كلابكم يا فندم عننا، لموا كلابكم وكفايه كده. الدين يعني الحكومه بتحاول تظبط نفسها مع الشعب. انتوا كده بتبوظوا الدنيا بشويه كلاب مفروضه علينا. انتوا كده بوظتوا الدنيا خالص لما شويه كلاب يتحكموا فينا احنا كده. غفره يتحكموا فينا احنا كده ليه؟ امال لو لواء هيعمل فيا ايه؟ امال لو حاجه رتبه عاليه هيعملوا فيا ايه؟ انا اسلم له نفسي اروح وامشي في الحرام عشان اسلم له نفسي عشان يرضى ويطلع اختي؟ امشي في الحرام معاه واعمل معاه علاقه؟ ده هيرضي ربنا؟ ده هيرضيكوا؟ ده هيرضي ربنا وهيرضيكوا؟ اللي يرضى بكده يقول لي، اللي يرضى بكده يقول لي. انا دلوقتي انا عايزه اختي تخرج وعايزه حقنا يجي وعايزاه يبعد عننا. ده حد بيقول لي مش هقعدك في البلد غير لما ترضي لي. ارضى له ازاي؟ اروح اسلم له نفسي ازاي؟ ده يرضي ربنا؟ ده يرضي مين؟ ده ما يرضيش حد ابدا والله العظيم، ما يرضي حد. ده يرضي مين ده؟ دلوقتي يا فندم انا بناشد وزير الداخليه، وزير الدفاع، انا بناشد الرئيس احميني احميني. انا ماليش حد، احميني احميني. انا لا ليا اب ولا ليا ام ولا ليا اخ ولا ليا حد. انا لوحدي ببني في الدنيا، انا لوحدي ببني في الدنيا ومعايا اختي في الدنيا لوحدينا، مفيش حد معانا. احمينا يا فندم احمينا. انا بلجأ لاعلى السلطات تحميني. انا تعبت اروح منه فين؟ اعيش ازاي؟ ما ينفعش ان انا اعيش شريفه في الدنيا. لازم ابقى يعني انا مش عارفه اقول ايه. لازم ارضى لهم، اروح لهم المركز يقول لي تعالي لي المركز ارضيني وانا اطلع لك اختك. ارضيني وارضي النبطشيه عشان اطلع لك اختك. اروح ارضيه وارضي النبطشيه عشان يطلع لي اختي. طب انا الجا لمين؟ انا بلجأ لجميع السلطات، انا ماليش حد. اختي ملهاش حد، احنا ملناش حد، ملناش غير ربنا وانتوا. لموا كلابكم عنا. دي ازاي انتوا بتحسنوا موقفكم مع الشعب؟ دي تحسين موقف مع الشعب مستحيل. ازاي انتوا بتحمونا؟ القانون بيحميني. لما اروح اعمل محضر يقولوا لي لا مش من حقي ازاي كمواطنه، مش عليا حاجه ولا قضايا ولا غير. اروح اعمل محضر يطردوني وكاميرات المركز متسجله. لو حضراتكم جيتوا فرغتوها تلاقوني دخلت واتطردت. يا اما انا اخش اعمل معاهم الشمال، يا اما انا اخش اعمل معاهم الشمال ويطلعوا اختي، يا اما انا امشي في سكه الحرام اللي ما ترضيش ربنا، يا اما لا. لكن طول ما انا شريفه وعفيفه انا واختي مش سالكين في الدنيا. لما حته غفير نظامي، امال انت لو اعلى من كده هتعمل فينا ايه؟ يقلع اختي هدومها في الشارع ويضربها ويبهدلها ويقول لي مش هطلعك من البلد غير في ملايات، والناس كلها شايفه ومحدش عارف ياخد معاه حق ولا باطل وطايح في الدنيا ومصر. واختي كل يوم يتعمل لها محضر. اختي بتموت في المركز، اختي بتموت قسما بالله، اختي بتموت وما عارفه اوصل لها. ماليش حد اجري، مفيش الا انا. اختي بتموت والدنيا كلها شايفاه ومحدش قادر يقف قصاده. لا مأمور ومتبلغ فيه وماشي في الدنيا براحته خالص، وانا الحكومه ويشتم فيا في الرايحه وفي الجايه ويعرض عليا. هتيجي ترضيلي هطلع لك اختك. مش هترضيلي اختك عندي والنبطشيه كلها شبعانه فيها. اختك عندي والنبطشيه كلها مروقه عليها. طب فيها اكتر من كده ايه؟ فين مأمور المركز؟ ده كله عشان هو شغال تحت ايد مأمور المركز. ده كله عشان هو سواق لرئيس المباحث. ده كله ليه يا فندم؟ هو انا عشان مواطنه ضعيفه لا ليا خال ظابط ولا ليا عم ظابط ولا مسنوده ولا ليا حد خالص في الداخليه؟ انا لو ليا حد في الداخليه مش هتعمل فيا كده. انا لو بنت صول مش هيتعمل فيا كده. قال ليا اهو لو بنت صول مش هيتعمل فيا كده. انا لو بنت حد مهم في البلد مش هتعمل فيا كده. انا عشان غلبانه وماليش حد واختي ملهاش حد يتعمل فينا كده نضيع شرفنا؟ لو يرضي حضراتكم ان احنا نضيع شرفنا عشان اروح اطلع اختي من المركز، انا اروح واسلم لهم نفسي. لكن انا عمرها ما هتحصل. ارضوا ربنا فينا يا فندم، احنا ارضوا ربنا فينا. كفايه اللي احنا فيه.
احنا بنربي 2 ايتام، كفايه اللي احنا فيه، لا اب ولا ام ولا حاجه، الدنيا جايه علينا، الحكومه هتيجي علينا برضو، الحكومه هتيجي علينا، ويا ريت حد فيها مهم، يا ريت حد، ده حته غفير نظامي، مش البلد كلها مش قادره عليه، محدش قادر عليه، ليه؟ محدش قادر يحميني منه ليه؟ انا عملت له ايه؟ ده كله عشان بحافظ على شرفي. الناس كتير، اشمعنى انا واختي اللي حاططنا في دماغنا ومحدش عارف ياخد معاه حق ولا باطل. انا مش عارفه اوصل لمين، وصلوني على قد ما تقدروا، وصلوني لحد ياخد حقي، وصلوني لحد يبعدوا عني. انا واحده عايزه تعيش بشرفها، لا عايزه حد ولا عايزه اي حاجه من الدنيا غير ان انا اعيش بشرفي واربي ابني، واختي كذلك الامر. ملناش حد، وانا مش هسكت وهرفع الراي العام، ومش هسكت والله ما هسكت، لان حق ربنا ما يتسكتش عليه. انا يمشي في الغلط يا اما ترضوا عني. ازاي انتوا بترضوا كلابكم بينا عشان احنا غلابه؟ انتوا بترضوا كلابكم بينا عشان احنا غلابه؟ عشان احنا غلابه بترموا لهم عظمه ترضوهم بيها؟ احنا عشان غلابه؟ انا لو بنت حد مهم هيرضى على بنته كده؟ لو حد مهم في البلد هيرضى على بنته كده؟ مستحيل حد يرضى على بنته كده. انا دلوقتي ما بطالبش غير بحقي، انا عايزه حقي، وعايزه الفيديو ده يوصل لاعلى السلطات. انا عايزه حقي، انا عايزه الفيديو ده يوصل للسيسي، يشوف الناس الغلابه بيتعمل فيها ايه. كفايه اللي احنا فيه وراضيين وعايشين والحمد لله، وبناكل لقمتنا بعرق جبيننا وراضيين وساكتين، لكن كمان هنبيع شرفنا للحكومه عشان نرضيهم؟ يعني انت عشان مأمور ورئيس مباحث ترضي حته الكلب بتاعك بيا؟ ترضي الكلب؟ طب اعتبرني بنتك لله. عاملوا دينكم فينا، احنا غلابه ملناش حد، عاملوا دينكم فينا. انا ما بطالبش بحاجه من البلد خالص غير ان ده اخد حقي منه. ده حد بيقول لي تعالي سلمي لي نفسك ليا وللنبطشيه، وانا اسيبك واسيب اختي اروح اسلم نفسي؟ طب ينفع؟ طب انا اعمل ايه؟ طب انا اروح فين يا جماعه؟ انا اروح فين؟ انا ما عدتش عارفه اروح فين، الدنيا متقفله في وشي. كل ما اروح حد ماشي ورايا، كل ما اروح حته يسددها في وشي، كل ما انا عايزه اقول لحضرتك انا مش معايا فلوس ابلغ واقف قصاده. ده كل يوم جايب واحده لاختي تعمل فيها محضر شكل وهو اللي متبلغ فيه ماشي في الدنيا. واجي اروح اكلم النبطشيه اللي هناك، قال لي واحد فيهم يرد عليا من على الباب بعد ما طردني، يقول لي ده الراجل بتاعنا يعمل اللي هو عايزه. رضينا واحنا نطلع لك اختي، رضينا واحنا نطلع لك اختي. طب انا لما رضيت ده هترضاه على مين؟ ده يرضي ربنا؟ انا عايزه اعرف الكلام ده يرضي ربنا؟ احنا 2 غلابه ملناش غير ربنا بس، لا ام ولا اب ولا اي حد ولا اخ ولا اي حد. كل واحده بتربي ابنها بشرفها، وقاعدين في بيتنا بشرفنا، والبلد كلها تشهد عليه وعلينا، البلد كلها تشهد عليه وعلينا احنا ماشيين ازاي وهو ماشي ازاي. انا يرضاله واروح للنبطشيه بتاعته واوجب معاهم، يا اما انا ابقى وحشه، يا اما ابقى كده خلاص هتاكل واداس في الرجلين. انتوا بترضوا كلابكم بينا، انا عايز اعرف انتوا بترضوا كلابكم بينا. انا لو بنت حد مسؤوله هيتعمل فيا كده؟ انا لو بنت حد مهم في البلد هيتعمل فيا كده؟ انا دلوقتي بناشد وزير الداخليه، بناشد السيسي، بناشد اعلى السلطات، الحقنا يا ريس، الحقنا. انا مش عارفه اعيش في الدنيا، مش عارفه اعيش في مصر بامان. انا لما مش عارفه اعيش في بلدي بامان اروح فين؟ انا لما مش عارفه اعيش في بلدي بامان اروح فين؟ احنا يعني انا مش عارفه انا عايشه فين. انا لو عايشه في الغرب هيحصل لي كده، انا لو عايشه في اوروبا هيحصل لي كده، لو عايشه في اي دوله هيحصل لي كده. احنا في مصر بلد الدين قبل اي حاجه، اللي ماشي على الدين. فين الدين لما واحد يبيع ويشتري فيا؟ فين الدين لما واحد يضربني ويخش يغتصبني، عايز يغتصبني انا واختي؟ فين؟ ويقول لاختك تحت ايدينا انا عايز اعرف اختي بيتعمل فيها ايه هناك، انا مش واصله لاختي. انا بقالي 3 ايام او 4 ايام بالظبط بجري ورا اختي من هنا لهنا مش عارفه اوصل لها، معرفش اختفت راحت فين. انا دلوقتي مش عايزه غير حقي، وعايزه الفيديو ده يوصل لاعلى السلطات. انا عايزه حقي بس، حق ربنا بس، وشكرا.